اول. انت شو اسمك؟ رحيم علي رحيم. ها؟ رحيم علي رحيم. رحيم؟ رحيم علي رحيم. شبيك انت شبيك؟ مو بيتي، بس هذول ياكلون تبن بالصف. وانت ايش تاكل بالصف؟ إيه. انت علش وهم چبس وجاي تشتكي عليهم. خبلت لك معببتك. رحيم وين رايح؟ انا غسي. وين تغير تقلي؟ انا غسي بالحمام. شا غير تقلي؟ والله قام دم توجع. اذانك ظلت توجع وانا راسي كله ظل يوجعني. وين رايح؟ ولك وين رايح؟ انا غسي. ولك شلون بيك انت؟ تعال اقعد براحتك. انت ليش تقول لي خالي؟ ها؟ اي ست، قل لي ستة اروح اغسل ايدي. اروح اغسل ايدي. يلا روح. وفي النهاية لا تنسوا like والاشتراك في القناة. مع السلامة.